عليكم السلام ورحمة الله. الخوت والخواتات، تكونوا بخير وعلى خير ومسيرة موفقة إن شاء الله. اللهم صل وسلم على رسول الله، هي خير الكلام. المهم البنات، كما كتشوفوا هذه عباية زوينة تبارك الله ما شاء الله، زوينة وفيها هذا الكريستال هذا. كما كتشوفوا هذا الكريستال، هذا الحجر هكا، هذا الحجر هذا فيه الأشكال، فهمتوا؟ ماشي بهذا الزواق. المهم كما كتشوفوا هكذا هي ما شاء الله، هي زوينة فنه، وفيها هاد الكريستال هكا طالع غزال، فهمتي؟ فيها غير ديك الدوره، المهم راه الحزام لتحت فيها ديك الدورة ديال هاد الكريستال هذا كما شفتوا. المهم السيدة ديالها اللي بغات ما الزيف ديالها ما فيهش هاد الكريستال، جابت لي الثوب ديالها وجابت لي الزيف ديالها. انا بغيت نطبق معاكم هذاك الزيف كيفاش نديرو هاد الكريستال على الجنب. المهم بسم الله نبداو، اللهم صل وسلم على رسول الله. ان شاء الله نخليو ديالنا هاد التويب هكا، انا باديه فيه شي شوية كما شفتوا، ماشي هكا في الجنب. انا بغيت ندير لها الزقزاق كما دايرة لهاد الخدمة هادي، بغيت ندير لها الزقزاق كما دايرة في هاد الخدمة هادي، بحال الا غتخدمي شي 4 الصباع، تخدمي وحده وتزيدي شوية، تخدمي وحده وتزيدي شوية. قالت لك لا. المهم هي بغاتو غير هكا سطير. المهم انا غادي نتبع لكم هاد السطير تشوفوا كيفاش جا داير، كيجي روعه يا البنات ما شاء الله. المهم بسم الله نبداو ان شاء الله يا ربي. الابره ديالنا داك الرقيق على غير الخيط ديال ال finition، كندير 3 د العقيقات كما شفتوا هكذا. ان شاء الله يا البنات راهم جايين شي شكيلات ديال العقيق، غادي نصاوب معكم شي حاجة ديال العقيق غتطلع زوينة. ما نستنى كما شفتوا البنات، ركبت 3 د العقيقات في هذا الخيط هذا. كنجي لهاد الحاشية ديال التنبيله ونمشي فيها تمام واحد العقيقة اخرى هكذا، كيجي هكا مجانب، فهمتوا؟ كيجي هكذا مجانب، كتجي الخدمة ديالو روعه تبارك الله ما شاء الله. كنتمنى تابعوني وتشوفوا ان شاء الله بحال البنات اللي باقيين يلاه كيتعلموا. العقيق ساهل. المهم العقيق كناخذ داك هاد الكريستال ديال الباكيه، ما كيجيش هو كيجي متقاد في العبار ديالو، ما كيجيش شي كبير وشي صغير. المهم كما شفتوا البنات كتشديها هكذا وتقاديها في الضربة، ما تحاولي باش ما تكرفيشي وما تخفيشي، ويجيك هكا مساوي على الحاشية ديال الثوب، كيجي فيه الخدمة تبارك الله ما شاء الله رائعة البنات. الخدمة غتخدميها كيف الحاشية كيف الجناب. المهم ولا بغاتني وكبغاتني ندير لها هاد الزواقه اللي دايرة في هاد الكريستال هكا، راه ساهله ماشي شي حاجة. ان شاء الله دابا نطبقها معكم، نتبع معكم خلاص كيلات العقيق ان شاء الله بالبلاطو المراية داكشي. المهم ان شاء الله يا ربي في قرب وقت ندور راندا دابا شوية، واخا العواشر هادو مع هاد البرد هذا الناس ما بقاتش كتراعي اللباس الرقيق، رجعات الكاشميرات. باقا دابا راه واقفة شوية الخدمة، ان شاء الله يكون خير. هكذا يا الخواتات، اللي ما عرفتش شي حاجة او ما فهمت شي حاجة تخليها لكم في ال commentaire. كنشكركم بنات وولاد والداخلين عندي خواتاتي اخوتي. المهم الحمد لله دايرة خوت وخواتات من هاد الخدمة هذه، اللهم لك الحمد. هكذا البنات، هكذا البنات كتمشي تبارك الله ما شاء الله. الخدمة كتجي زوينة. هاد الزيف هذا ملي كديري كيجيك زوين حتى في اللباس ديالو، فهمتي؟ صافي هكا كتمشي تستقر على هاد الخدمة ديال العقيق التنبات. ان شاء الله يا البنات اقرب وقت غادي ندير معكم بزاف الحوايجات ديال العقيق ان شاء الله يا ربي. راه دابا تبارك الله ما شاء الله مطلوبين بزاف الحوايج، غير الوقت اللي ما مساعدانيش، بلاطويات، مرايات، بزاف الحوايج ان شاء الله يا ربي نطبقها لكم ونحطها لكم باش تعرفوا كيفاش الخدمة ديالهم دايرة. دابا العقيق اللي مطلوب بهاد المناسبة ديال هاد العام الدخلة ان شاء الله يا ربي يدخل بالصحة والسلامة والعفو والشفاء لكل واحد، وكل واحد الله يسهل عليه ويعطيه ما يتمنى ورزقه صحيحه ان شاء الله جديدة، واللي مريض الله يشافيه، واللي مات الله يواليه برحمة الله ان شاء الله. البنات في قرب وقت ان شاء الله يا سيدي يا ربي الا كنا من الحياة. ونتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. هاد السنة هذه تدخلكم بالخير والخير وبالخير، وباش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي. يلا الخواتات هكذا كنتابعوا الخدمة ديالنا بشوية بشوية حتى نكملوا هذاك الحاشية ديال الزيف اللي غادي الزيف كيف ما كان ديال. العباية اولا ديال تكشيطه اولا شي حاجه. دابا صافي واقيلا غادي يرجع هاد النبات كتير، شفتو مطلوب بزاف. المهم السيدة اللي جابت هي هذه. المهم البنات كنتمنى الخدمة تكون واضحة والصورة تكون واضحه. هادشي اللي كان الخواتات، والله يسهلنا عليكم وباش ما تمنيتو. المهم العقيق ما كنكثروش، ثلاثة العقيقات اللي كندير في ليبره هكذا، ثلاثة العقيقات كنمشي على هاد الطريس هذا. مازال بغيت ندير لكم هذيك الخدمة ديال داك الزكزاك اللي كاينه في هذاك الثوب، والله حتى طلع زوينة، وانا هي كتبغات غير هكذا. معليش مرة اخرى ندير لكم في تويبه اخرى ان شاء الله، نطبق عليكم ان شاء الله يا ربي. وهذا في البداية، حتى هذا البنات اللي يلا كتعلم العقيق تجي هاد الخدمة هذه سهلة، فهمتي؟ هاد الخدمة ساهله في البداية ديال الخدمة، كتجي زوينة وكتجي ساهله في الخدمة ديالها. وغير شوية كتعصب شوية في التركب، انا معليش بشوية بشوية حتى يتعلم الواحد. المهم البنات بلا ما نطول عليكم الفيديو هو هذا، وهذا غادي يجي هذا الخيط هكذا، غادي هكذا، شوفوا كيفاش جا هكذا، غادي يجي بحال هاد الزقزاق ديالها كما شفتوا. هذا دابا هي هذا بغات ديرلو غير هذا باش يجي زعما شوية معاه مواتي معاه، فهمتوا؟ هادشي اللي كان الخواتات، ويكون خير ان شاء الله. هاد الشكل هذا كيجي زوين، هي وكا بغات كيجي هذاك السطر داير هكذا كيجي زوين، وبحال غتشديه من هنا وتمشي حتى هنا وتهبطيه شوية وتمشي هنا صافي توقفي راسو بحال هادي، بحال هاد الزواقه اللي دايرة هي. ما غاديش ديريها كلها بزاف، فهمتي؟ بحال غادي تمشي انت غير بحال هاد فيها غير النص، بحال هاد الشكل فيها النص، غادي ديها على ثلاثة سطور. عيط فيها قلت لها اجي ندير لك بحال هاد الخدمة هادي، قالت لي لا احسن غير هكذاك باش ما يجيش الزيف ثقيل وبدا يطيح، وعندها الحق في هاد الهضرة، باش ما يجيش الزيف ثقيل وبدا يطيح بزاف. المهم ماشي هذا غير حجر منبت، هذا عقيق هذا والزيف خفيف غادي يلصق. هي جابت لها الزيف ديالها والزيف ديالها ما عجبهاش، بدا فيه الاشكال بزاف، غير شراتو زعما، هذا راه غير شراتو، هو هاد اللوين كيشبه لهاد اللوين وهو فيه الاشكال بزاف، فهمتوا؟ فيه هاد الاشكال هادو بزاف هكا. انا الكاميرا واش يبانو ولا ما يبانوش ما عرفتش، ولا هو راه فيه هاد الكريستال هكا ماشي حتى هو ماشي هكا فيه، واني ما عجبهاش هي الزيف ديالها اللي خدات معاه هو هذا، هذاك الشيء باش بدات له هذا العقيق هذا. نتمنى لها يكون لها ان شاء الله زوين. المهم هذا الشيء اللي طلبت مني هو هذا، وانا طبقته معكم الخواتات، والله الا فنات بصراحة تقال. انا ان شاء الله ناخذ شي وحيد بحال هذا الشكل، واخا غالي شي شوية ومعليش. المهم نتمنى لها ان شاء الله الصحة والسلامة والعفو والشفاء يا ربي لكل واحد، تقطعوا وتجدد تعاود. وشكرا لكم على المتابعة ديالكم، والى اللقاء ونتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله يا ربي. وشكرا لكم وتهلاو لي فراسكم وليلة سعيدة. على الفجر هذا البنات، صباحكم مبروك. اللي شافتو على الصباح صباحها مبروك، واللي شافتو في العشية عشيتها مبروكه، واللي شافتو بالليل ليلها مبروك ان شاء الله يا ربي. يلا الخواتات، المهم هذه جات زوينة الصراحة تقال الخواتات، والله هاد العباية هادي جات غزالة لا في اللبسة ولا في كل شيء. انا قياسها جاتني قدينيش، يعني قلت هي قالت لي قيسيها الصراحة ماشي قيسها، قالت لي قيسها شوف كيف جاتك، قيسها جاتني قدينيش الصراحة تقال. هي غير انا طويلة، هي طويلة عليا واحد الشيء، انا بحال خصني نقتلها قد هكذا فيها على شي 4 الصباع عاد غتجي قدينيشان. ما عرفت، قالت لي قيسيها قيسها وصافي، قالت نشوف قيس la taille ديالي بحال ديالها، قالت لي قيسيها نشوف كيفاش جاتك. يلا شكرا الخواتات وشكرا على المتابعة، والله يسهلنا عليكم يا ربي ويعطيكم ما تمنيتو، ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. يلا الخواتات.